السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفاصيل جديدة ومفاجآت مثيرة عن حياة أحمد الشرع، وكيف تحول الجولاني من الوشاح الأسود إلى ربطة العنق. تغير كل شيء في سوريا في ساعات قليلة، وكانت عودة أحمد الشرع حدثًا استثنائيًا للرجل الذي كان في الأسابيع القليلة الماضية العدو الأول للنظام في سوريا. وعن حياة أحمد الشرع، ذكرت صحيفة تايمز البريطانية تقريرا مطولا عن أحمد الشرع، قالت فيه أن أحمد الشرع كان في شبابه هادئا وخجولا، ونادرا ما تظهر عليه علامات الفرح، وهذا ما أكده كل الذين عرفوه عن قرب. كما أكدوا أنه كان انطوائيا، هكذا وصفوه سكان المنطقة، بدءا من حلاقه في السنوات التي كان فيها طالبا حليق الذقن، وصولا إلى الشابة التي كان يلعب معها ألعاب الفيديو. قال الحلاق: أتذكر كيف كنت أتجاذب الحديث مع أحمد أثناء حلاقة شعره، كانت آخر مرة قبل 15 سنة. كان خجولا جدا ومهذبا جدا، وفي يوم من الأيام اختفى، وقد صدمنا عندما شاهدناه على شاشة التلفاز بعد بضع سنوات باسم أبو محمد الجولاني. كما قال رجل أعمال من سكان المزة سابقا، وهو يعيش حاليا في الخارج، وكان يعمل في الحي الذي تقع فيه بقالة عائلة الشرع، وكان أحمد يوصل له المشتريات. فقد قال عن أحمد الشرع: كنا نجلس في كثير من الأحيان ونتحدث، لقد أحببته حيث كان هادئا وخجولا، وكان يتميز بعقله الراجح. كما أضاف رجل الأعمال أن أحمد كانت تبدو عليه أيضا علامات الحزن، وكأنه غاضب من العالم بأسره. كان والد أحمد الشرع وهو مهندس نفط متدينا، وهذا ما أكدوه رواد المسجد الأموي، فقالوا أنه كان يتلو القرآن عن ظهر قلب. والمعروف أن والد أحمد الشرع أجبر على مغادرة منزل العائلة في هضبة الجولان قبل ولادة ابنه أحمد، وذلك عندما استولت إسرائيل على المنطقة في حرب الأيام الستة سنة 1967. وكان والد أحمد الشرع في علاقة غير مستقرة مع النظام في دمشق قبل أن يغادر إلى السعودية، حيث ولد فيها أحمد سنة 1982. وبعد أن انتهت فترة العمل بالسعودية، انتقلت العائلة إلى المزة، حيث افتتحت متجرا صغيرا ووكالة عقارية. ولكن استولى النظام السوري على المتجر خلال المراحل الأولى من الحرب، ولا تزال الوكالة تحمل اسم الشرع للعقارات رغم أنها أغلقت هي الأخرى. وعند الانتفاضة الفلسطينية التي اندلعت سنة 2000، قرر الجولاني على القيام بدور نشط في السياسة، وبعد هجمات 11 سبتمبر سنة 2001 انتقل إلى العراق، حيث وصل قبل الغزو الذي قامت به أمريكا وبريطانيا في عام 2003. وهذه الفترة اتسمت بمواقف غريبة من النظام السوري، حيث كان نظاما علمانيا من الناحية النظرية، وكان معاديا لنظام صدام حسين. لكن مع مرور السنوات شجعت مخابرات النظام الشباب السوري على الذهاب للقتال ضد الأمريكيين في العراق. وربما كان يهدف النظام السوري وقتها ضرب عصفورين بحجر واحد، وهما التخلص من الإسلاميين في سوريا وإشغال القوات الأمريكية من التفكير في تغيير نظامه. ولكن هذا القرار أتى بنتائج عكسية، فقد تفوق الجولاني في التنظيم، والذي كان معروفا بأساليبه المتطرفة. وفي إحدى المواجهات اعتقلوا الأمريكيون واحتجزوه في معسكر بوكا، وهو السجن العراقي الذي ضم عددا كبيرا من الجهاديين، والذين أصبحوا فيما بعد شخصيات بارزة، ومنهم أبو بكر البغدادي. ومن المعروف أن البغدادي هو من أرسل الجولاني في 2011 إلى سوريا لتأسيس جبهة النصرة كفصيل جديد مناهض للأسد. ولكن الجولاني اختلف بعد ذلك مع البغدادي لعدة أسباب، أهمها الأساليب المتطرفة التي كان يفضلها البغدادي. وفي ربيع عام 2013 كان الانفصال واضحا تماما، وفي السنوات التالية عزل الجولاني نفسه عن التنظيم، ودمج قوته مع جماعات إسلامية أخرى أقل تطرفا. وقال الجولاني وقتها أنه يركز فقط على تحرير سوريا بمسحة إسلامية.
وقد ظهر زعيم هيئة تحرير الشام الملقب بأبو محمد الجولاني خلال استقباله الزعيم اللبناني وليد جنبلاط ببدلة سوداء أنيقة مع ربطة عنق في آخر حلقة من مسلسل التحول في مظهر الرجل الذي يقود الإدارة الجديدة في سوريا. وليس غريبا على أحمد الشرع هذا التحول ليتناسب مع تحوله في مواقفه السياسية على مر السنين. فعند تأسيس جبهة النصرة في عام 2012 ارتبط ظهور الجولاني بالزي العسكري واللسام، وكان هذا الزي يحافظ على غموض هويته، فقد كان هذا المظهر مناسبا مع دوره كقائد لجماعة مسلحة متشددة في أحداث الصراع السوري في تلك الفترة. كان الجولاني يعلن معارضته للنظام السوري ويحرص على إخفاء هويته. ففي عام 2013 ظهر الجولاني لأول مرة في مقابلة تلفزيونية، لكن ليس بوجهه أمام الكاميرا، ولكنه أظهر خلال المقابلة جزءا من كتفه حيث حرص على الظهور من الخلف وهو متشح بوشاح أسود. ولكن وبعد 3 سنوات من هذه المقابلة أعلنت جبهة النصر فك ارتباطها بالتنظيم، وتخلى الجولاني عن الغموض الذي أحاط به لسنوات، وظهر لأول مرة أمام الكاميرا بزي عسكري ولحية طويلة وعمامة بيضاء، وذلك بعدما أعلنت جبهة النصر فك ارتباطها بالتنظيم وتغيير اسمها إلى جبهة فتح الشام. وقد أعلن عند ظهوره لأول مرة فك الارتباط عن القاعدة. وبعد فترة قصيرة أجرى الجولاني مقابلة تلفزيونية أمام الكاميرا وهو يرتدي زيا مدنيا، وقد دافع حينها عن أفكاره ورفض تصنيفه ضمن قائمة الإرهابيين. وفي عام 2017 أعلن الجولاني تأسيس حكومة الإنقاذ السورية، وكان ذلك بعد سيطرة هيئة تحرير الشام على إدلب. وبدأ الجولاني بعد ذلك الظهور في أنشطة عامة وفي شوارع المدينة، وقد تخلى عن الزي العسكري والعمامة، فهما كانا يميزان مرحلة التشدد، وأصبح يركز على الظهور كقائد سياسي يسعى لإدارة المناطق التي تسيطر عليها الهيئة. أما في السنوات الأخيرة فقد شهد خطاب الجولاني تحولا، فذهبت لفكرة الاعتدال السياسي. وفي مقابلة له في عام 2021 تحدث عن ضرورة التعايش مع كافة المكونات السورية بما في ذلك الأقليات والطوائف، وأكد الجولاني على أهمية بناء هوية سورية جديدة تنهي على الانقسامات الطائفية والأيديولوجية. وأصبح خطاب الجولاني أكثر اعتدالا، وذلك مع سقوط بشار الأسد، فقد ظهر في قلعة حلب مرتديا زيا عاديا دون غطاء رأس وبشكل أكثر حداثة. وأما بعد دخول دمشق ظهر الجولاني في أكثر من مناسبة، وقد تخلى عن الزي العسكري وظهر وهو يستقبل الزعيم اللبناني وليد جنبلاط مرتديا بدلة سوداء وربطة عنق خضراء يرمز باللون الأخضر في العلم السوري الجديد، مؤكدا من خلال ذلك على التحولات في مواقفه السياسية ورغبته في تغيير صورة الهيئة أمام المجتمع الدولي والسوريين، ومحاولته التخلص من التصنيفات الإرهابية. وقد قال الخبير في الشأن السوري ورئيس مركز الشرق الأوسط أن الجولاني أكثر ذكاء من الأسد، غير أدواته وغير مظهره العام وعقد تحالفات جديدة وأطلق رسالته المتوددة للأقليات.